صنع في المغرب عصير فالنسيا بدون مواد حافظة أو ملونات. بين هذه الوحدات الإنتاجية داخل شركة أجرو جوس بروسيسينج انطلقت عملية الإنتاج سنة 2011 بمدينة مكناس باستثمار بلغ 200 مليون درهم. 180 عاملاً شكلوا النواة الأولى لهذا الفضاء الصناعي، اشتغلوا بين التوزيع وخطوط الإنتاج ومختبر التطوير. 100 فرص الشغل إذن، بعضها بشكل مباشر والآخر غير مباشر، رافقت البدايات الأولى لهذه المؤسسة، وما كادت تمر بضع سنوات حتى وصلت هذه المنتوجات إلى أمريكا واليابان والصين والدول الإفريقية ومعها الأوروبية. في أزيد من 32 دولة تتواجد هذه العلامة التجارية فالنسيا، بذلك تعد أول مصدر للعصير في المغرب. سنتابع مع مصطفى وفاق مسؤول الجودة بعضاً من مراحل الإنتاج، ابتداءً من تخزين المواد الأولية إلى غاية استخلاص المنتوج في حلته النهائية. كيف كتلاحظوا، ولكن المواد الأولية هي عبارة عن مركز العصير وهريس الفراولة وسكر. نقوم بتخزينها سواء كنديروا ستوكاج ديالها سواء في طومبيراتير او درجه حراره معتدله، سواء كنقوموا بالتخزين ديالها في مبرد او لا شومبر نيجاتيف. هنايا كنخليو ستوكاج، هنايا قبل ما نديروا له ستوكاج كيكون واحد المراقبه ديال الجوده اولا قبل ما تدخل عندنا، باش كنشوفوا المواد الاوليه اذا كانت صالحه للاستعمال. من بعد كيأشر عليها تقني الجوده باش كتدخل عندنا هنايا، كنديروا التخزين ديالها. من بعد كندوزوا للمرحله الثانيه اللي هي مرحله ديال البريباراسيون او التخليط ديال المواد الاوليه. الشركه وصلت نموها منذ سنه 2011 لتتجاوز سقف 213 مليون درهم سنه 2018. الهامش الربحي تزايد رغم تسجيل عجز من حين لآخر، ما دفع المؤسسة لاقتحام بلدان إفريقيا جنوب الصحراء بمضاعفة طاقتها الإنتاجية. هنايا قاعة التحضير لاصال ميلونج، كان قبل ما نبداو ندخلوا البرامل لاصال الميلونج كيجي مراقب الجودة تيشوف البرامل لاسبي ديالهم من برا، تيشوف لولو، تيقيد لا دات ديال البرودكسيون، لا دات تاريخ الانتاج وتاريخ انتهاء الصلاحيه. هنا كيجي السيد ديال اون فوا تيفاليدي البرامل، كيجي السيد باش كنطلعوا هذا الشيء، كنطلعوا بار هاد لا بومب هادي. هنايا هاد لا الميكس هنا تنخويو فيها السكر لي زانغريديون. دونك هنا اون فوا تنشوفوا الماتيير بروميير كتكون مزيانه، كنبداو كنجروها بلا بومب فير هاد لي كانو هادو طونك دو بريباراسيون اللي هو خارج هنايا في لا زون دو بروسيس هنا برا. دونك كاين اللي كتمشيو معنا باش تشوفوا لا زون بروسيس. سالينا الميلونج، خدينا كاع قيدنا كاع لي زانغريديون ديالنا. من بعد غادي ناخذوا ايشونتيون من الميلونج من الفاك دو بريباراسيون. من بعد نديرو لابوراتوار باش نديرو لي زاناليز ديالو، اناليز فيزيكو شيميك، لو غو، لودور، لابارونس. ابري كنفاليديو لا بريباراسيون باش نعطيو له اوكي لا برودكسيون باش دوز كونديسيونمون باستوريزاسيون، ايطاب الثانيه ديال باستوريزاسيون. تمر المنتوجات في شكلها الأولي بعد هذه المراحل بمختبر الجودة من أجل قياس تركيز بعض المواد المستعملة في إنتاج عصير فالنسيا وما يدخل ضمن مشتقات الحليب. دابا ناخذوا ان بريليفمون من الطونك دو بريباراسيون باش نطلعوا لابوراتوار، نديروا لي زاناليز فيزيكو شيميك، لو غو، لابارونس باش نفاليديو لا بريباراسيون. من بعد باش نعطيو له اوكي باش دوز باستوريزاسيون. كل مراحل الإنتاج هاته حسب المسؤول عن الجودة تحترم المعايير الدولية الموصى بها رغم الهوامش الربحية الضيقة للقطاع وقوة المنافسة وارتفاع التكاليف. فخلال سنة 2019 أنتج هذا المصنع 27 مليون لتر من عصير فالنسيا، مع ارتفاع الطاقة الإنتاجية حديثاً إلى 42 مليون لتر. من بعد ما قمنا بتحضير العصير، صيفطنا لواحد لي طون كبار. هاد لي طون كبار هما اللي كنبريباري، هما اللي غادي نخدموا بهم، يعني اللي كتكون فيهم لا كونتيتي كبيره.
من بعد ما كنوجدوا لا كونتيتي كاينين جوج لو كونديسيون، خصها تبرد نعينوها حتى كتوصل لواحد لا تومبيراتور اللي هي صغيره. من بعد عندنا لي فان دو ديبار، لي فان دو ديبار اللي كل فان غادي تمشي البلاصه فين غادي توقع التعقيم ديال البرودوي. ولكن عندنا واحد المرحله اللي هي مهمه، هو ان قبل ما نمشيو للتعقيم كاينين هاد لي فلتر هادو. هذا سيستم دو فلتراسيون اهم مهم عندنا، لحقاش هو اللي كي الا كان بقات شي حاجه في شي دوك الخناشي ديال الفكار ولا بقات شي حاجه ماشي هذيك زامبيغتي كيقبطوا منا. وعندنا واحد الفلتر زعما من لا ديرنيير جينيراسيون دي فلتر هو اللي كيقبط تو سكيي حديد، يعني هذا الا داز شي حاجه صغيره في هذا الحديد تقبطنا هنايا. من بعد هذه المرحله هذه كتبدا لنا كتمشي لا باستوريزاسيون ولا لا ستيريزاسيون اون فونكسيون ديال شنو عندنا، شنو البرودوي اللي غنخدمو. الا كان العصير غادي نديرو باستوريزاسيون، الا كان عصير غادي نديرو باستوريزاسيون، والا كان عندنا فيه الحليب كنديرو لا ستيريزاسيون. وغندوزو للمرحله الثانيه باش نوريوها لكم. Cette machine, c'est le stérilisateur. هذا الدور ديالو هو انه بعد ما وجدنا العصير كنقوموا بالتعقيم ديالو باش يقتل لنا توسكي باكتيري فيه. التعقيم هو ان كنقبطوا داك العصير ديالنا كندوزوه في واحد كنضربوه مع شوك تيرميك كيدوز في واحد لا تمبيراتور وواحد الوقت، خاصو يدوز في واحد لا تمبيراتور الوقت. من بعد ما كيدوز هنايا كاع البكتيري، حيت حنا عارفين بان لي بكتيري ملي كنوصلوا لواحد لا تمبيراتور كيموتوا فيهم. دونك هادشي اللي كنديرو، وهادشي كامل كنديروه باش البرودوي ديالنا منين نوجدوه يمكن يعيش واحد المرحله واحد 6 شهور 7 شهور، وكاين يقدر يوصل حتى لعام وهو في نفس سميتو. دونك هذه هي الماكينه اللي هضرنا عليها. دونك هذه الماكينه elle est contrôlée par un اوتومات، يعني ان كاع لي زيتاب اخر فرصه اخر مره كنشوفوا البرودوي هو ملي كيشوفوا هذاك السيد اللي كيبريباري. من بعد ما كنعاودوش نشوفوا العصير حتى كيكون في وسط الماكينه، كنشوفوه حتى كنشوفوه في ديورنا وصافي، حتى كيشوفوا المستهلك الاخر. ما كاينش من بعد ما بقاش عندنا. وهذا الاوتومات الدور ديالو هو انه كيكونترولي لنا بعد لي تمبيراتور لي ديبي. دونك هو الى غير واحد الفارياسيون دو زيرو شي حاجه صغيره كيشوتي لنا البروغرام وتيقول لك بان هذا العصير راه ما معقمش، ما يمكنش يدوز فيها. دونك داكشي باش حنايا بحال اللي تقول هنا ما بقاش الدور ديال الانسان ديال حنا نسخنوا ولا نبردوا، ما بقاش، كلشي كتولي كديروا الماكينه. هذه المرحله هذه هي المرحله ديال الغومبليساج، فيها كيبدا البرودوي اللي جبنا اللي عقمنا له في البروسيس. دابا هنا في هذه المرحله كيبدا كيدار في لومبالاج. دونك هذه هي المنطقه ليزيتاب اللي كيوقعوا في الغومبليساج. دونك عندك من بعد ما كيجي لو بابيي كتوقع له ستيريليزاسيون ديال البابيي. من بعد البابيي مستيريليزي كيوقع له رومبليساج ما بين البرودوي وما بين لومبالاج، هنا فين كيتلاقاو. من بعد كتوقع الماكينه ديالنا كتدير سيزاياج ومن بعد تدير لا سودور. دونك هادو هما مرحلتين مهمين، هو ان السودور خصها تكون مزيان، لا سودور ديال البابيي، ومن بعد لا سودور كاينين دو سودور لونجيتودينال وسودور ترانسفيرسال. من بعد ملي كدوز لو رومبليساج تجي لهاد المنطقه هنا كتصاوب لا فورم دو لابري، لا فورم فينال دو لابري. اون فوا خرجت من هنا تيوقع لو غوداتاج، تيوقع لو داتاج هنا هاد لاباري هادي هي اللي كتعطينا لا دات هنايا.
الشركة استغلت الفرصة مع ارتفاع طاقتها الإنتاجية لإطلاق منتجات جديدة متنوعة أساسها الحليب بنسبة 20% وعصير الفاكهة. وفي استهدافها للأسواق الإفريقية تركز الشركة على دراسة سعر البيع أولاً، بحيث تعتبره حاسماً من أجل ربحية أكبر في هذه الأسواق. حسب إبراهيم بالكورة المدير العام لأجرو جوس بروسيسينج، فالشركة تمكنت في غضون 10 سنوات من تحويل استهلاك المغاربة من الاعتماد على الصادرات إلى التزود بالمنتوج المحلي عبر هذه المنتوجات التي تصنع في المغرب. هي شركة 100% مغربية، يعني رأس المال مغربي، وتأسست من طرف شباب مغاربة اللي الهدف ديال لا كرياسيون ديالها هو كان ننتجوا منتوجات 100% مغربية، لأنه هذه تقريبا 10 سنوات كان جزء كبير ديال العصير اللي كيتشرب في المغرب كان كيجي من الخارج، اما ليغالمون ولا جزء منه كان كيدخل كونترباند. ولكن يعني هاد المصنع ديالنا زائد المصانع الاخرى المغربيه اللي موجوده في المغرب قدرات الحمد لله باش تنتج منتوجات اللي في المستوى، واللي الحمد لله الاغلبيه ديال المغاربه كيثيقوا فيها، واللي جعلت انه جزء كبير ديال داك المنتوجات اللي كانت كتجي من الخارج يعني نقص الاستهلاك ديالها، ولا الاستهلاك يعني اكثر استهلاك 100% يعني مغربي. ودونك هذا المجهود هذا اللي درناه كان اولا في لوفر، يعني اننا حاولنا نديروا اون اوفر اللي هي تكون كتستجب للمتطلبات ديال المستهلكين. دونك حنا عندنا المنتوجات من العصير ديال الدرهم حتى العصير ديال 20 درهم. دونك عندنا المنتوجات للاطفال، المنتوجات للشباب، المنتوجات اللي هي العائليه. دونك حاولنا نديروا يعني اون اوفر اللي تكون لا بلو ديفيرسيفي بوسيبل، وهذا الشيء درناه اساسا للسوق المغربي، ولكن ايضا بالنسبه باش نقدروا نستجيبوا للطلبات ديال السوق الدولي، بحيث انه الشركه ديالنا الماركه ديالنا فالنسيا كتصدر في 32 دوله ودول يعني مثل امريكا، دول اوروبيه، اليابان، الصين والدول الافريقيه. دونك هذا المنتوج ديالنا الحمد لله حظى بالثقه ديال واحد العدد كبير ديال الزبناء في العالم، والشركه ديالنا اليوم هي اول مصدر ديال العصير في المغرب. ولمسايرة تطور الأسواق الوطنية تعتمد الشركة سياسة تسويقية رقمية وبالطرق الإشهارية المعتادة لإكساب علامتها التجارية قيمة مضافة. من بعد سلسلة الإنتاج كيجي الدور على التوزيع. بالنسبة للتوزيع في الشركة ديالنا عندنا 10 ديال مراكز التوزيع متفرقة في أنحاء المغرب، 10 ديال مراكز التوزيع. هذا هو الكبير فيهم، هذا مركز الدار البيضاء. المهمة ديال هذه مراكز التوزيع، كل مركز توزيع فيه واحد العدد ديال البائعين. هاد البائعين كيستعملوا واحد النظام كنسميوه نظام البيع المسبق، كيتسمى لا بريفونت. هاد البائعين في انحاء المغرب كيمشيو عند الزبناء ديالنا البقاله وغيرهم اللي كاينين في السوق، كياخذوا من عندهم الطلبيات، كيجمعوا الطلبيات بواحد التطبيق اللي كيعاونهم في جمع الطلبيات. من بعد كيجيبوا هذوك الطلبيات بنظام معلوماتي، هذاك النظام المعلوماتي اللي كيجمع هذوك الطلبيات، ومن بعد كنديروا لهم التسليم، كيكون في لو سيرفيس دو ليفريزون، يعني كيتشحنوا الطلبيات في الشاحنات في الليل، ومع الصباح كيمشيو كيليفريو كيديروا الشحن وتسليم الطلبيات ديال الزبناء في انحاء المغرب. هذا النظام هذا ديال البيع المسبق كيخلينا نوبتيميزيو بزاف ديال لي ريسورس، يعني بواحد العدد ما كثيرش بزاف ديال الشاحنات كنقدوا نوصلوا الطلبيات لاكبر عدد ممكن من الزبناء ديالنا
في المغرب، وهذا الشيء كله كيعتمد على واحد النظام معلوماتي متطور. Pour un bon déploiement de produits, une stratégie marketing s'impose et pour suivre l'évolution du produit, et cela tout en l'accompagnant avec des campagnes marketing en online, sur internet, via les réseaux sociaux actuellement, et aussi en offline, donc tout ce qui est affichage et trade marketing. Cela est quand même un petit aperçu du brand life cycle d'un produit qui est créé chez Valencia et qui nous raconte un petit peu de la création jusqu'à la mise en vente du produit final. تكامل التسويق والإنتاج والتوزيع يسمح إذن بخلق مزيد من فرص الشغل، أن تكون العلامة التجارية مغربية 100% وتساهم في خلق مئات فرص الشغل، أمر يعتبره إبراهيم بالكورة المدير العام لأجرو جوس بروسيسينج إيجابياً، خاصة إذا تعلق الأمر بدعم الشباب المؤهلين ذوي الكفاءات. الإنتاج المغربي عنده فوائد كبيرة لأنه اترافير الانتاج تيكون التشغيل. اليوم الشركه ديالنا كتشغل 430 ديال لي كولابوراتور، دونك الحمد لله حنا فخورين بهذا الانجاز ديال اننا الحمد لله بدينا في 2011 كنا تقريبا 180 واحد، اليوم حنايا 430 ديال الناس. الاغلبيه ديال يعني الشغيله اللي عندنا هما شباب، من تقنيين اللي كيشغلوا الآلات، من الناس اللي في المختبر، ومن الناس اللي مكلفين بالتوزيع وبالإدارة أيضا. دونك الأغلبية الحمد لله هما شباب مغاربة اللي تكونوا في مدارس مغربية، واللي الحمد لله بفضل الكفاءات ديالهم وبفضل لا فورماسيون اللي تلقاوها أيضا في المؤسسة ديالنا اترافير واحد العدد كبير ديال لي بلان دو فورماسيون اللي قدرنا نكونوا واحد ليكيب اللي هي اليوم اللي تري بيرفورمانت، واللي جعلتنا يكون الانتاج ديالنا لا من ناحيه ديال الجوده لا من ناحيه ديال ثمن التكلفه يكون منتوج كومبيتيتيف اللي قدرنا به نمشيو لاسواق اخرى اللي هي كتكون اسواق صعيبه بزاف، لان خص يكون عندك اثمنه تنافسيه وجوده عاليه. من أولويات هذه الوحدات الصناعية أيضاً التقليل من فاتورة الطاقة وإزالة المواد الحافظة والاعتماد في المقابل على تقنية UHT التي تطيل مدة صلاحية المنتوجات. فهذه المعدات الجديدة توفر الطاقة وتسمح للشركة بخفض التكاليف ورفع هامش الربح. الشركة اشتغلت أيضاً على إطالة مدة صلاحية المنتوجات إلى عام واحد دون اللجوء إلى المواد الحافظة، بفضل معدات عالية الجودة تجعل من الممكن معالجة العصائر القائمة على الحليب في درجات حرارة عالية جداً. الشركة ديالنا أيضاً شركة حصلت على جميع العلامات ديال الجودة ديال ليزو، دونك عندنا ليزو 9001 ليزو 22000 وايضا بعض الشهادات ديال بعض خاصة ببعض الدول اللي كتطلبها باش نقدروا اولا نضمنوا الجودة ديال لي بروسيس ديالنا، باش نكونوا متأكدين بانه لي بروسيس ديالنا تيكونوا محترمين واحد العدد كبير ديال المعايير، وايضا باش نقدروا نكسبوا الثقه ديال الزبناء ديالنا في الانترناسيونال، لانه هذه المعايير وهاد لي سيرتيفيكات ديال الجوده هما ضروريين في عدد كبير من الاسواق الخارجيه، وحتى بالنسبه للمغرب هما مهمين لانه جزء كبير من المستهلكين تيكونوا اكثر ارتياحا ملي تعرفوا بانه شركه عندها هاد لي لابيل ولا هاد لي سيرتيفيكا دو كاليتي. كاين اوسي لاكومبانيومون ديال لوفيس ناسيونال دو سيكوريتي اليمونتير اللي هي لونسا معروفه في المغرب، اللي هي كتبع مع جميع المصنعين ديال المواد الغذائيه، كتبع معهم لو بروسيس وكدير مواكبه ومراقبه، وهذه المراقبه والمواكبه هي اللي كتجعل انه كل منتوج تيكون فيه واحد الرقم. هذا الرقم هذا هو سي ان اغريمون سانيتير، لو نيميرو داغريمون سانيتير اللي كيضمن
للمستهلك بانه راه هذاك المنتوج خضع للمراقبه ديال لونسا، والمراقبه ديالها هي مراقبه كدار بشكل مستمر باش كتراقب بانه جميع يعني احترام جميع يعني القوانين اللي هي المغربيه، وايضا احترام داكشي لي زانغريديون اللي كاينين في ليتيكتاج اللي كيكون في المنتوج. دونك ديك لا ليست دانغريديون اللي كيشوفوها المستهلكين لونسا كتفيريفي واش دوك لي زانغريديون اللي كاينين في ليتيكتاج هما اللي كاينين ايضا في المنتوج. دونك الحمد لله الصناعه يعني الغذائيه في المغرب قطعت اشواط كبيره بفضل هذا التعاون ما بين هذه المؤسسات هادو. ايضا الوزاره الوصيه ديال وزاره الصناعه كتلعب دور كبير، بحيث انه حنايا مؤخرا سنينا واحد لا كونفونسيون دانفستيسمون ديال 45 مليون ديال الدرهم اللي هي باش نقدروا نزيدوا يعني لا كاباسيتي ديال الانتاج ديالنا. واليوم يعني هذا المشروع هذا ديال الزياده في لا كاباسيتي تبعاتوا معنا وزاره الصناعه من الاول حتى الاخر، وعطاونا دعم يعني مالي وايضا دعم من ناحيه يعني تقنيه باش نقدروا نوصلوا لهذا المشروع اللي يزيدنا هذه لا كاباسيتي سورتو بور لو مارشي ديال ليكسبور، لانه كان خصنا نستثمروا باش نقدروا نزيدوا نوفيو الطلبات ديال التصدير. نجاح الشركة في إيصال المنتوجات المصنعة بهذه الوحدات تواكبه استراتيجيات محكمة من أجل التوزيع. 10 مراكز للتوزيع في المغرب تتتبع مسار الطلبات من هنا صوب الأسواق والمتاجر الممتازة وباقي المحلات المتخصصة في البيع بالتقسيط. المسؤول عن التوزيع بالشركة يفسر فيما يلي آلية التعامل مع طلبيات الزبناء من كافة أنحاء المغرب. احنا دابا في مركز التوزيع ديال الدار البيضاء. المركز التوزيع ديال الدار البيضاء هنا فين كيتجمعوا الطلبيات اللي كيجيبوا البائعين ديالنا من المنطقه كلها هي ديال الدار البيضاء، ومن بعد كندوزوهم السيرفيس دو ليفريزون اللي كيدير عمليه ديال الشحن في الشاحنات اللي كاينين هنايا، ومن بعد كيوصلوهم للزبناء على مده 24 ساعه. عندنا 20 بائع في هذا المركز هذا، وهذا الشيء كيمثل الثلث ديال البائعين اللي عندنا على المستوى الوطني. في 10 ديال مراكز التوزيع اللي عندنا في المغرب، هذا المركز هذا كيمثل ثلث، وكنديروا عمليه الشحن وتسليم الطلبيات على 24 ساعه. يعني البائع ديالنا اللي كيمشي كياخذ الطلبيه من عند الزبناء ديالو، البقاله بالخصوص، البقاله اللي كانوا في المنطقه كنشحنوا وكنسلموا الطلبيات على 24 ساعه. مسار هذه الشركة إذن تطور مع مرور السنوات لتصل اليوم إلى هذا المستوى الإنتاجي، شواهد للجودة ورفع للطاقة الإنتاجية بشكل مستمر مع اعتماد تقنيات تساهم في توفير المنتوجات في الأسواق بعمر أطول. وبموجب كل ذلك سيسمح العمر الافتراضي الأطول للشركة بإدارة مخزونها من المنتجات بشكل أفضل وسد خصاص أزيد من 32 دولة عبر العالم، تسارع باستمرار للتزود بهذا المنتوج الذي صنع في المغرب.